الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوقت في رمضان فيه شركاء متشاكسون: التلفاز، القنوات، التواصل الجديد، الأسواق، السهر، النوم، المهرجانات. كل ذلك وسائل تتجاذب وقت المسلم في رمضان، فالجهل بأهمية هذا الشهر واستشعار خصائصه وعظمته، ضعف الإيمان، عدم استشعار عظمة الرب عز وجل، قلة الأصحاب الخيرين الذين يحثون على المبادرة للأعمال، كل ذلك أيها الإخوة حصل به هذا التشاكس. ومما لا شك فيه أن ضياع وإهدار الوقت في رمضان فيما لا يفيد أحسب أنه خسران وندامة كبيرة، لأن العمر يمضي في تناقص، وإن هذه فرصة كبيرة منحت لنا، فلا بد من اغتنامها فيما ينتفع به المسلم. ولربما لا يتكرر أو تتكرر هذه الفرصة، فلربما لا ندرك رمضان بعد اليوم. رمضان شهر القرآن، كله بركة، وقته بركة، قد لا تجده في شهر غيره. ولعلنا أيها الإخوة نتذكر مع تصرم الأيام قول أو دعاء جبريل عليه السلام: رغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر له. جبريل يدعو والنبي صلى الله عليه وسلم يؤمن. فهيا نتعلم فضائل رمضان وخصائصه، لعلها تشحذ الهمم وتقوي العزائم، ولعل الله عز وجل أن يوفقنا لندرك الفضل وننافس مع المتنافسين، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.